الكيكه دي لسه مطلعه من الفرن حالا، وزي ما انتم شايفين هقطعها معاكم دلوقتي. طالعه في منتهى الجمال، دي كيكه برتقال. احنا عارفين دلوقتي موسم برتقال، نقدر نعملها بمنتهى السهوله. تنفع لاولادنا، ممكن في اللانش بوكس، ممكن ان احنا نفطر بيها الصبح. جميله جدا وطعمها شهي جدا، زي ما انتم شايفين طالعه كانها بالظبط بسبوسه من كتر طراوتها. وكمان لونها فاتح من جوه، ولون البرتقال فيها ظاهر. هقول لكم على المقادير، يلا بينا بسرعه نقول المقادير. اول حاجه بجيب الخلاط بتاعي، بحط فيه 3 من البيض في درجه حراره المطبخ، وبحط عليهم ذره من الفانيليا، بحط عليهم معلقه من الخل، بضربهم كويس جدا، وبعد كده اضيف السكر. عباره عن كوبايه وربع من السكر، ممكن نخليهم كوبايه ونص حسب ما انت بتحبي. وبعد كده بعد ما تضربيهم ويبدا اللون يبيض، نبدا نضيف كوبايه الا ربع من الزيت تدريجي شويه بشويه، ونضرب برضو تاني. وبعد كده بنكون محضرين كوبايه من عصير البرتقال مع بشر برتقانة كاملة. البشر اللي هو الطبقة الخارجية، ما باجيش ناحية الطبقة البيضاء اللي بتكون موجودة في البرتقال، لأن بتكون ممررة شوية. بضيف كل ده وببدأ أضربها مرة تانية. وبعد كده ببدأ أضيف السوائل لوحدها. بضيف الدقيق، 3 كوبايات دقيق، معاهم ذرة ملح، معاهم باك من بيكنج باودر. وبضيف عليهم الكميات السائلة اللي أنا عملتها في الخلاط. بقلبهم كويس جدا، وبحطهم في فرن ساخن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط، وبتطلع بالمنظر الجميل اللي انتوا شايفينه ده.